السلام عليكم، ازيكم يا شباب؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا كويسين. انا عبد الرحمن نبيل، وهنكمل مع بعض شرح التشيست اكزامينيشن. وكنا عدينا بالانسبكشن بالبيشن بركشن، وحاليا وصلنا لاخر مرحله معانا وهي الاوسكالتيشن. ودي المرحله اللي احنا بنستخدم فيها السماعه ونسمع لو في اي مشكله ونكومنت عليها. طيب، هنكومنت على ايه؟ عندنا 4 حاجات هنكومنت عليهم. اول حاجه هي الاير انتري، ان احنا نشوف هل في هوا داخل اللنج ولا لا، وهل داخل على الناحيتين قد بعض ولا لا. تاني حاجة هي التايب اوف بريزنج، وهنا ما تلخبطوش بينها وبين الانسبكشن. احنا في الانسبكشن كنا قلنا برضو تايب اوف بريزنج، بس كان اللي هو ابدومينال ثوراسيك ولا ثوراكو ابدومينال. انما هنا الموضوع يكون مختلف شوية في الاوسكالتيشن. تالت حاجة هي الفوكال ريزونانت، وهنا ديت شبه التكتايل فوكال فريمتس اللي كنا اخدناها في البالبيشن. واخر ورابع حاجة معانا هي الادفنتيشيوس ساوند او الادد ساوند. طيب، وقبل ما نبتدي نشرح خلينا نعرف كام حاجة أساسية لازم تكون عاملها وانت داخل على أي سبوت اوسكالتيشن عموما. وأول حاجة أساسية هي الاتجاه اللي انت لابس بيه السماعة. لازم تكون لابسها في اتجاه صح علشان تسمع كويس. ايه هو الاتجاه اللي انت هتلبسه بيه؟ هنختصرها في كلمة دي اف ام. ايه الدي اف ام دي؟ داونورد فورورد اند ميديالي. يعني لازم وانت لابس السماعه كده تكون داخله لجوه، ما تكونش طالعه لبره بالشكل دوت، علشان لو طالعه بره بالشكل دوت انت كده يعتبر حاططها على جزء البون، فمش هتسمع بيها حاجه. وطبعا الدكتور لو شافك وانت داخل عليه وانت لابسها غلط كده فهياخد انطباع سيء يعني. طيب، تاني حاجه هي ان انت تكون فاتح السماعه على الجزء بتاع الدايفراجم. احنا عارفين ان السماعه او الاستيثوسكوب متقسمه جزء دايفراجم وجزء بيل اللي هو الصغير اللي بيبقى ورا دوت. فاحنا لازم نتاكد ان جزء الدايفراجم دوت هو اللي مفتوح. هنتاكد ازاي؟ بعد ما نلبسها هنبتدي نخبط كده بصباعنا خبطات ضعيفه نشوف هل في صوت واصل وواضح ولا لا. طيب، لقيته مش واضح والجزء البيل هو اللي كان مفتوح، ساعتها هنلف اللي هي التيوب بتاعت السماعه ديت. هيفتح معانا الجزء بتاع الدايفراجم. تمام. دي حاجتين لازم تتاكد منهم قبل ما تبتدي. طيب، بعد طبعا ما تخش بتقف بقى على يمين البيشنت، دي حاجه كده كده اساسيه في كل السبوتس يعني. طيب، حاجه كمان خلاص هنبتدي شرح كده. في البركشن احنا كنا بننزل لاين، كنا بناخد الناحيه اليمين كلها نخلصها وبعد كده نروح على الناحيه الشمال. عكس الاوسكالتيشن بقى، في الاوسكالتيشن احنا عندنا هنقسم التشيست برضو 3 اماكن او 3 زونز، نفس ال3 زونز اللي احنا قسمناهم في البالبيشن اللي هما كان سوبرا مامري، مامري، انفرا مامري. فاحنا دلوقتي سمعنا مثلا على السوبرا مامري الناحيه اليمين، فهننقل السوبرا مامري شمال، مش هننزل لتحت. تمام، فسوبرا مامري يمين رحنا سوبرا مامري شمال، بعد كده ننزل مامري يمين، مامري شمال، انفرا مامري يمين، انفرا مامري شمال، نمشيها زي السلم او زي الزجزاج كده. تمام. وطبعا ما ننساش بعد ما نخلص التشيست من قدام نقول للدكتور ان احنا برضه هنسمع على الباك. تمام. وخلينا نبتدي باول ايتم معانا واول كومنت، وهو الاير انتري. وزي ما قلنا احنا دوت بنشوف فيه هل في هوا داخل اللنج ولا لا، وهل الهوا داخل على الناحيتين قد بعض ولا لا. يعني هنكومنت على حاجتين. فلو الشخص طبيعي او نورمال هنقول اللي هو بايلاترال ايكوال اير انتري. بايلاترال لان الهوا داخل على الناحيتين، وايكوال يعني متساوي على الناحيتين. تمام. طيب، تاني حاجة وتاني كومنت هو التايب اوف بريزنج. ودوت معناه ايه؟ احنا دلوقتي عارفين ان الالفيولاي دي عبارة عن حويصلة. فالهواء لما بيدخل جوه الالفيولاي بيخبط في الجدار بتاع الحويصلة دوت، فبيعمل لنا صوت. الصوت دوت اللي هو الطبيعي بنسميه فيزيكولار، ده كده الصوت الطبيعي. واحنا عارفين ان عملية الريسبيريشن بتتقسم لمرحلتين، اللي هي الانسبيريشن والاكسبيريشن. وكنا اخدنا ان عمليه الانسبيريشن دي عمليه اكتف، يعني بتحتاج ماسلز عشان نعمل انسبيريشن، سواء بقى الدايفراجم، الانتركوستال ماسلز، واكسسوري ماسلز، وحوارات كتيره يعني. عكس الاكسبيريشن كانت عمليه باسيف، مش بنحتاج فيها اي ماسلز، هي عمليه باسيف. فطبيعي علشان الانسبيريشن بيحتاج ماسلز وحاجات كتير وكده، فيكون الوقت بتاعه اكتر من وقت الاكسبيريشن بمقدار ايه؟ بمقدار تقريبا الضعف او 3 اضعاف، يعني 2 الى 1 او 3 الى 1. تمام. انما بقى لو بخلاف الاكسبيريشن دوت وقته زاد بقى عندنا برولونجد اكسبيريشن، معنى كده ان انا احتاجت اشغل الاكسسوري ماسلز بتاعه الاكسبيريشن. وامتى بنحتاج ان احنا نشغل الاكسسوري ماسلز بتاعه الاكسبيريشن دي؟ في حاله السي او بي دي. تمام. والصوت بتاعها لما يكون في برولونجد اكسبيريشن كده بنسميه هارش فيزيكولار. هو شبه الفيزيكولار النورمال العادي، بس هارش بيكون صوته اعلى شويه ولو بيتشيد وكده. تمام. والهارش فيزيكولار والبرونجد اكسبيريشن ده ممكن يكون بشكل نورمال كمان عادي في التشيلدرن، عشان كده مكتوبه باللون الازرق ان هي حاجه نورمال في التشيلدرن، عشان بيبقى عندهم سن تشيست وول وكده، فبنسمع الصوت عالي جدا. تمام. بس ده بيبقى نورمال، هو هارش بس نورمال.
في التشيلدرن. انما لو شخص ادلت عادي وسمعنا الهارش فيزيكولار ويز برولونجد اكسبيريشن ساعتها الشخص ده يبقى عنده سي او بي دي. وعندنا اهو مخطط موضح لنا الفيزيكولار بيبقى ازاي. الانسبيريشن بيبقى اكبر من الاكسبيريشن وبيبقوا ورا بعض، اللي هي مفيش ما بينهم وقت. ده مثلا هنا 2:1. تمام. طيب تالت نوع معانا في البريزنج اسمه برونكيال. ايه البرونكيال؟ خلينا بس نغير اللون عشان الكتابة الاحمر دي. البرونكيال بريزنج ده بقى حاجة ابنورمال خالص. بيبقى صوت زي صحيح الثعبان كده، اللي كده. تمام. فبنسمعه امتى؟ ممكن نسمعه طبيعي لو احنا مثلا حطينا السماعة في اماكن معينة زي على التراكية، او من الظهر بقى، من التي فور فيما فوق، يعني فوق التي فور، عشان احنا عارفين ان البايفركيشن بتاعة التراكية بتبتدي من قدام التي فور وكده. فاحنا لو حطينا الاستيثوسكوب على التراكية او على الظهر من اي حتة فوق التي فور هنسمع صوت البرونكيال ده. تمام. انما بقى لو حطيته على التشيست وسمعت في حته اللي هي من الثلاثه زونز اللي احنا اتفقنا عليهم دولت، وسمعنا صوت البرونكيال اللي هو بتاع الصحيح بتاع الثعبان ساعتها الشخص هيبقى عنده كونسوليديشن. وكونسوليديشن بقى لاي سبب، يعني التصلب بتاع الالفيولاي جه لاي سبب، سواء تي بي او نمونيا. المهم ان هيبقى فيه كارثه ان احنا نسمع صوت البرونكيال لو احنا حاطينه في مكان غير التراكيه او فوق التي 4. تمام. ودي بيبقى حاجه مميزه فيها ان الانسبيريشن بيساوي الاكسبيريشن تقريبا، الوقت بتاعهم قد بعض وفي جاب ما بينهم. يعني الانسبيريشن بيخلص، الاكسبيريشن ما بيبتديش سموز وراه، لا بيبقى في كده زي جاب ما بينهم. الانسبيريشن بعد كده جاب اكسبيريشن، 1:1، الاتنين قد بعض. ان شاء الله تكون وصلت واتفهمت يعني، وعرفنا الاسباب بتاعتها. طيب تالت حاجه معانا هي الفوكال ريزونانس، ودي زي ما قلنا ان هي شبه التكتايل فوكال فريمتس، بس في البالبيشن في التكتايل فوكال فريمتس انا كنت بحس الفايبريشن من خلال ايدي، انما هنا بقى في الاوسكالتيشن انا هسمع اللي هي الاهتزاز بتاع الفوكال ريزونانت ده او فوكال كورد يعني. زي ما هو كاتب كده correspond with tactile focal fermitus. وبرضه بقول للبيشنت اللي هي بحط برضه السماعة على التلاتة زونز ديت او الستة زون بقى، اللي يعني هما تلاتة زون اللي هي سوبرا مامري، مامري، انفرا مامري، بس ستة اللي هي يعني تلاتة يمين وتلاتة شمال. وبقول للبيشنت كل مرة قول 44. طيب كل مرة بحطها على مكان بقول له يقول 44. طيب امتى بيكون في انكريس في الفوكال ريزونانت؟ نفس السبب اللي كان بينكريس في التكتايل فوكال فيرمتس، وهي الكونسوليديشن. وكنا شرحنا ليه ونقولها سريعا تاني كده، علشان احنا عارفين ان الصوت بينتقل في المواد الصلبة اكتر من الغاز والسوائل. فلو عندي الالفيولاي بقت صلبة اكتر فالصوت هينتقل فيها بشكل اكبر، علشان ده يعني قلناها تاني عشان اللي ما سمعش المحاضرة بتاعة البلبيشن. طيب اخر كومنت معانا هو الادفنتيشس ساوند او الادد ساوند. برضو يعني شبهه شويه شبه الرونكاس فريمتس اللي كنا قلناها في البالبيشن يعني. وهنا الادد ساوند احنا عندنا 2 ادد ساوند مشهورين جدا، زي ايه؟ زي الويزز والكريبيتيشن، وكنا اخدناهم طبعا في سنه اولى ايام السكيل لاب وكده وسمعناهم، وما اعتقدش ان حد مثلا ممكن يتلخبط ما بينهم. خلينا نشرح برضو كل واحد بشيء من التفصيل شويه. الويزز اللي هو صوت الصفاره. فامتى هسمع صوت الصفاره؟ لما يكون عندي partial obstruction. انا اصلا لما باجي اصفر يعني بضيق الفتحه بتاعت بقي وببتدي انفخ، اللي هي بعمل expiration. فاحنا بنسمعه during الاكسبيريشن وبكون عامل partial obstruction، ما ينفعش يكون full اللي هي او complete obstruction. تمام. طيب فلو انا سمعت الويزز في التشيست كله، يعني كل ما احط السماعه بسمع ويزز اثناء الاكسبيريشن، ساعتها الشخص هيكون عنده generalized caused زي البرونكيال ازمه او السي او بي دي. انما لو مثلا سمعت الويزز في مكان معين بس في التشيست يعني في زون واحده من الاماكن كلها، ساعتها هيكون عنده السبب لوكال. زي ايه؟ زي مثلا ان هو في عنده فورين بادي عامل له بارشال اوبستراكشن. تمام. وحاجه كمان كده اضافيه، الويزز البارشال اوبستراكشن بيكون في اللور اللور اير واي، اللي هي مش في الابر اير واي، لا بيكون في اللور اير واي اللي هي من بعد الالفيولاي وكده. طيب ده كده بالنسبه للويزز. تاني حاجه هي الكريبيتيشن. والكريبيتيشن اللي هو الصوت بتاع بقلله الميه، اللي هي لو انا جبت شفاطه وكوبايه ميه ونفخت في الميه هسمع صوت البقلله. فده بيبقى نتيجه ان الهواء دخل للميه، اللي هي انا لما بعمل انسبيريشن انا برضو بدخل هواء لللنج، فاللنج لو فيها ميه ساعتها هسمع صوت بقلله الميه اللي انا دخلت لها هواء. طيب وعندنا ده كده بيكون during الانسبيريشن. وعندنا الكريبيتيشن بيتقسم ل3 انواع، فاين وميديوم سايزد وكورس. الفاين اللي هو اخف نوع خالص، اللي هي بسمع صوت ضعيف
سببها ايه؟ هي هارت فيلير، خصوصا ليفت سايدد هارت فيلير، عشان احنا عارفين ان الليفت سايدد هارت فيلير دوت هيعمل لي بالمونري كونجيشن يعني وكده. طيب يا اما يكون ميديوم سايزد وده بيكون سببها كونسوليديشن، واخر حاجه واكتر حاجه سيفير واللي هي بيتقال عليها كورس، وهو البلمونري ايديما، ان اللنج مليانه ميه، فطبيعي لما اخد انسبيريشن وادخل لها هواء هسمع صوت البقلاله دوت بصوت عالي يعني. تمام. طيب كده نكون خلصنا الاوسكالتيشن، هي سبوت سهله وبسيطه خالص يعني، ان شاء الله لو جات لكم تبقى حاجه لذيذه. خلينا بس نرتب كده افكارنا عن نعمل ايه. احنا دلوقتي دخلنا زي ما قلنا نبقى لابسين السماعه بالاتجاه الصح، نرجع بس شويه، نبقى لابسين السماعه بالاتجاه الصح، نتاكد ان الدايفراجم شغال، نبتدي نحط السماعة بتاعتنا زون زي ما اتفقنا، اللي نحطه يمين نروح زيه شمال، ونقول للبيشنت كل مرة خد نفس. يعني انا دلوقتي حطيت السماعة على الرايت سوبرا مامري، هقول للبيشنت خد نفس، نقلت للليفت سوبرا مامري هقول للبيشنت خد نفس، نزلت للمامري خد نفس خد نفس خد نفس خد نفس. كل مرة بغير فيها مكان السماعة بقول للبيشنت ياخد نفس، عشان يكون في بينا تناغم، ما يبقاش هو مثلا بياخد نفس وانا لسه برفع السماعة وكده، لا، نخلي احنا اللي نقول للبيشنت يعمل ايه. تمام. وهنا احنا هنحط السماعة مرتين، اول مرة هنسمع فيها الاير انتري والتايب اوف بريزنج، ولو في اي اديشنال ساوند. هو كده كده البيشنت مجرد بياخد نفس بس، فهو بياخد نفس في الثلاث كومنت دول، اللي احنا هنشوف الاير انتري والتايب اوف بريزنج والادفنتيشيوس ساوند. بعد كده هرجع تاني نفس الثلاثة زون دولت، واقول له كل مرة قول 44، قول 44، قول 44، قول 44، قول 44، قول 44، قول 44. دي كده تكون تاني مرة بعدي فيها بالاستيثوسكوب، يعني انا كده عديت على التشست بتاع البيشنت مرتين، مرة سمعت فيها اير انتري تايب اوف بريزنج ادفنتيشيوس ساوند، وتاني مرة سمعت فيها فقط او انا قلت له يعمل اللي هي موضوع الفوكال ريزونانت دوت. تمام. وطبعا زي ما قلت لكم ما تنسوش تقولوا للدكتور ان احنا برضو هنسمع على الباك. طيب ونفس اماكن البالبيشن. طيب وجمعنا لكم كده اشهر الحالات اللي بتكون موجوده في الموضوع اللي هي التشيست عموما. ده كده يعتبر فول كومنت للتشيست، سواء الشخص نورمال خلاص يعني نورمال فده من نصيبكم، ولو شخص ممكن يبقى عنده سي او بي دي او كونسوليديشن او انفيزيما، يعني هنا سي او بي دي او انفيزيما. تمام، ينطبق على الاتنين. اللي هو بيكون ايه؟ طيب هنبتدي نشوف اول حاجه في الانسبكشن، بيكون انكريز في الانترو بوستيريور دايمتر اللي بيكون عنده بارل شيب تشيست، وبوزيتيف هوفر ساين. هنا دي فاصلة مش نيجاتيف، يعني هو بيكون بوزيتيف هوفر ساين. تمام. في البالبيشن بيبقى عنده ديجريز في التشيست اكسبانشن وديجريز في التكتايل فوكال فريماتس. في البركشن بيكون هايبر ريزونانت، وفي الاوسكالتيشن الاير انتري هيبقى قليل، الصوت اللي احنا هنسمعه هارش فيزيكال ويز برولونجد اكسبيريشن، الفوكال ريزونانت هيبقى قليل، وهيكون عنده ويزز. ممكن يبقى عنده ويزز بالشرط يعني يبقى عنده ويزز. طيب لو شخص كونسوليديشن دخل لنا في الانسبكشن مش هنلاحظ حاجه. في البالبيشن هيبقى عنده انكريز في التكتايل فوكال فريماتس، البركشن الصوت هيبقى ضل، الاوسكالتيشن الاير انتري هيقل، الصوت هيبقى برونكيال، انكريز في الفوكال ريزونانت وعرفنا السبب، وممكن يبقى عنده ميديوم سايزد كريفيتيشن. تمام. وبكده نكون خلصنا رحلتنا في التشيست اكزامينيشن. ان شاء الله يكون كل المواضيع واضحه، ولو في حاجه اسالوا فيها. وبس كده نختم. اللهم إني استودعك ما علمتني إياه فرده إلي عند الحاجة إليه من تضيع عند الحوائج. اللهم إني أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.